السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوصفة ديالنا اليوم هي سيرو ديال اللفت. كنعاونو به على الكحة أو السعال. وكيف ما كتشوفوا كتحتاجوا فقط لواحد اللفت. كتنقيوها، كتقطعوها قطع صغيرة أو لا كتحكوها. من بعد كتزيدوا عليها شي شويه ديال السكر، يعني قياس ديال معلقه صغيره، كتخليوها من 20 دقيقه حتى لساعه ساعتين، ماشي مشكل، باش ما جلسات، باش ما كيتكون عندنا هذاك السيرو اللي بغيناه. كي تلاحظوا هنايا دازت ديجا 20 دقيقه، وهذا هو السيرو اللي حصلت عليه. وهنايا غطيتها بالفيلم اليمونتير، وخليتها 12 ساعه. من بعد جيت وخديت منها السيرو عاود اللي لقيت. وهذه هي الوصفه ديالنا، كتعاون على السعال، سورتو بالنسبه للدراري الصغار، فكيتقبلوها ماشي بحال اي وصفه. شكرا على المشاهده، الى اللقاء.